هو اللي بيحصل ده طبيعي يا جماعة. يعني الطفل اللي واخد حباية غلة ده اللي أصحابه كانوا متفقين عليه، وكانوا عاملين تحدي أندومي وكانوا متفقين عليه وحطوا له في الطبق بتاعه حباية غلة ومات. طب ده طبيعي؟ طب ليه؟ ما عادش في أمان في الدنيا ليه؟ ما عادش ضمير ولا عد. يعني والله أنا بسمع القصة ديت أنا جسمي أشعر. وغير كده كمان، لا أنا أول مرة أحس الشعور ده، إن ما عادش فيه أخلاق، ما عادش فيه ضمير. جماعة احنا وصلنا ل5 6 7 جرايم في خلال الأسبوعين اللي فاتوا دول. يا جماعة الواحد عاد بيصحى على أخبار وحشة، والله ما عادش في أي خبر حلو الواحد يصحى عليه. ويا ريت حتى ان يعني دي ناس لو كبيرة تمام هنقول ماشي دي جرائم كبيرة، لكن بتيجي من أطفال. يعني اللي بيحصل وصلت للأطفال كمان. اللي بيحصل ده يا جماعة طبيعي؟ والله أنا يعني متأثر، أنا حزين إن يبقوا أصحابه كده بيلعبوا معاه وبيعملوا تحدي، ويا عيني بيغفلوه وبيدوله طبق الاندومي وحاطين له فيه حبايه الغله عشان ايه؟ عشان يموت. وهو وحيد مامته، يروح البيت كده ينام، اخته تصحيه عشان يتغدى معاهم، خلاص طفل مات. ليه كده؟ ده طبيعي يا جماعه؟ الله أعلم ايه اللي يحصل الأيام الجاية، احنا خايفين على عيالنا بجد. يعني ما عادش في أمان والله. ده طبيعي؟ مدارس عاد بيحصل فيها يعني مصايب، اصحاب عاد من اقرب الاصحاب. ده احنا كل يوم يعني الواحد عاد بيصحى كده خلاص، ده النهارده بقى ايه يا ترى؟ ايه الجريمه اللي حصلت النهارده؟ لا لا، ما في حاجه مش طبيعيه، في حاجه غلط. في ايه؟ انا مانيش قادر اتكلم. انا والله من ساعه ما سمعت القصه ديت انا جسمي بيوجعني. ليه احنا وصلنا لكده؟ ليه هو مديلكوا الامان وبيلعب معاكوا وبيعمل تحدي معاكوا، بتلعبوا مع بعض، ليه تغفلوه وتعملوا معاه كده وتموتوه؟ ما عادش في امان. الواحد بقى يخاف على اولاده بقى ويخاف على نفسه بقى في ايه؟ احنا وصلنا لكده ازاي؟ لا، في حاجه غلط. الدنيا ما عادش زي الاول يا جماعة، والله خدوا بالكم وحافظوا على عيالكم، وحاولوا انكم يعني تاخدوا بالكم قوي من حتة الصحاب وتدوروا وراهم وتشوفوا. صحاب ايه؟ ما هو عاد في عادش. صحاب؟ لا ما عادش. هو عاد حد اصلا يدي الامان للصحاب لا ما عادش. بعد اللي حصل ده؟ يلا اقفل الفيديو.